ديما حسن من الماكلة ديال داركم وديال ماماك، واخا ما عرفت فين تمشي. جيت ناخذ هاد tarte citron meringuée حيت كتفكرني في la tarte اللي كدير لي ماما، من la tarte ديال ماما ابنن. En vrai, elle est bonne. Mais vas-y. ديال ماما احسن. ديال ماما اولا مصنوعة بحب، وثانيا je sais pas، فيها واحد الناس اللي بنين، حلاوتها ماشي بحال حلاوة هذا. Mais ça fait du bien de sortir، passer du temps مع راسك، ça fait vraiment du bien. نوريكم البلاصة اللي جيت ليها، غزاله vraiment واعرة. C'est calme باش نسمع لراسي. كنت جالسة حدا واحد البرهوشات اللي هي عصبوني وانا نبدل البلاصه. غادي ناكل معكم البنات. جيت خديت l'eau aromatisée، عرفت وحده يا بنات، داكشي انا مجانية باش نهضر، mais l'eau aromatisée framboise و fraise، شي حاجة اللي ماشي calorique بزاف. وغديت واحد tarte citron meringuée، هذه كتفكرني في ماما parce que كانت كديرها ليا. دابا باش نتفكر ماما، parce que انا ما عرفتش نديرها واخا عطاتني الوصفه. هادشي خلصت عليه شي 7 اورو 40. محلوش بزاف، محلوش بزاف، mais bon هاني انا اللي بغيت الماء. On s'attaque لهادي. هذا شكون عطاتني؟ Ouais، هادي la meringue. واحد خياتنا كيبركو فيه دابا، نقول لهم نقول واش بغيتو واخا. C'est excellent. صراحة زوينة. الله، ايوا خوتي، ريحة حلوة زوينة. Retour de course plein public حدا بنادم ensemble. صراحة j'adore، je suis tellement bien dans ma peau. Bref، هذا موضوع اخر. حنا شوية نتسنى تدوز، يلا نوريكم بالزربة. المهم بين ما يجي الطوبيس. المهم retour de courses gâteau في الزنقه. خديت une salade de fruits فيها kiwi، fraise، orange، ananas. J'ai pas pris grand chose بالزربه. Blanc poulet خديت كلشي. Tout le monde me parle هاد تشيز كيك، قال لك بنين ما كتحسيش بكاع تشيز. يا ربي، c'est un skyr protéiné. Le goût ديال تشيز كيك قال لك le goût ديالو واعر وكذا وماشي calorique. حنا غادي ندوق الهضرة الخاويه. صافي، خديت des tomates cerises، بلا موزة. خليت بنادم يدوز باش ما نصوروش، ملي الناس كيشوفوا. المهم خلينا الناس يدوزو نوريكم. صافي، c'était tout تقريبا. خديت هاد fromage à tartiner، كيعجبني allégé parce que فيه النص قل من les calories. Genre مثلا هذاك العادي الا كانت فيه 200 calories، هذا تكون فيه 100، 100 غرام، فهمت؟ C'était. وهذا الشيء خلصت فيه 12 اورو تقريبا. غادي ندوق معكم فاش ندخل للدار داك التشيز كيك ونشوف واش غير كذوب ولا بصح، باش تشوفوا واش داك التشيز كيك كيقولوا عليه بنين، كيقولوا واعر، وقال لك protéiné، وبصح pour 100 غرام عندكم 60 calories. شكون اللي فيه الضيقه؟ Vraiment متحمسة صراحه. خديتو ب 3 اورو، ما رخيصش وما غاليش، mais vas-y، genre كيقولوا عليه واعر. داكشي اللي سمعت عليه اختي راه ما شاك. Pour 100 غرام عندكم 9 غرام ديال protéines، c'est pas négligeable. كلشي البنات، تهلاو في راسكم. Bye. الناس كيتفرجوا فيا.